اهلا بيكم في الحلقة الخامسة من فنجان قهوة. اليوم الحلقة مختلفة شوية، واليوم انا مش هكون موجود في الحلقة كتير، بس النهارده هنتكلم على اكله جديدة حلوة ان شاء الله هتعجبكم، موجودة في المطبخ المصري بطريقة وفي المطبخ الاردني بطريقة اخرى، بس في تقارب كبير. خليكم معانا تشوفونا مع الشيف فاطمة الشرباتي، واهلا وسهلا بيك. اهلا وسهلا فيك. احنا اليوم رح نعمل المعلاق. المعلاق طبعا متعارف عليه انه بينعمل يعني في مش وقت العيد، بصباح اول يوم العيد، عيد الاضحى، عيد الاضحى خاصة. في ناس بتحب تعمله برضه بعيد الفطر، بس احنا يعني اكثر شيء هيك بنتبارك فيه انه بنذبح وبنيجي على البيت بناخذ المعلاق وبنعمله، اللي هو الفشه، القلب، الكبده، الكلاوي، العناقيد اللي هي في ناس بسموه الزور، يعني هي كلها هيك، يعني هيك حواجات الخروف زي ما بيقولوها. في ناس في مصر يمكن بيعملوا طحالات، احنا لا، هون الطحالات بنحشيها لحالها، وشوية لحمه للي بيحبوا اللحمة. فشو رايكم هيك نفوت على الطنجره ونبلش نباشر بالطبخ وتشوفوا كيف الفرق بين الطريقة اللي ببلاد الشام والطريقة اللي في بلاد مصر. يلا بينا، يلا بينا. أكلتنا خلصت، تفضلوا معنا.